في شخص طعنه 22 طعنه في اماكن متفرقه في جسمه. والله العظيم زي ما بقول لك كده، 22 طعنه. عايزك تتخيل معايا انك تكون ممثل مالكش في الاكشن بس حياتك كلها اكشن. غريبه دي صح؟ هي غريبه فعلا بس حصلت بالفعل. النهارده هكلمكم عن قامه فنيه كبيره، وهو الفنان عبد العزيز مخيون، اللي رحل عن عالمنا من ايام قليله، واللي حياته زي ما كانت مليانه بالاعمال الفنيه المتنوعه كانت كمان مليانه بالاحداث المثيره والاكشن. ما تيجي احكي لك. خليني قبل ما احكي لك افكرك تعمل متابعه ولايك على الفيديو عشان يجي لك كل اللي بقدمه اول باول. ويلا بينا نبدا حكايه النهارده. اتولد الفنان عبد العزيز مخيون في احدى قرى مركز ابو حمص في محافظه البحيره في 25 فبراير سنه 1946، وهو فنان اكاديمي خريج المعهد العالي للفنون المسرحيه، واشتهر بادوار الشخص الجاد المثقف الحالم. وطبعا ادواره كانت كتير جدا سواء في المسرح او التلفزيون او السينما او حتى الاذاعه، وتقريبا اشتغل مع كل الكتاب والمخرجين الكبار من اجيال مختلفه. والمفارقه الرهيبه ان الفنان عبد العزيز مخيون قام بتجسيد شخصيه موسيقار الاجيال في 4 مسلسلات، ودي بصراحه انا بشوفها حاجه غريبه. اولهم كان مسلسل اسمه امير الشعراء مع المخرج ابراهيم الصح، وبعد كده قدم الدور في مسلسل ام كلثوم مع المخرجه انعام محمد علي، ومسلسل السندريلا مع المخرج سمير سيف، ومسلسل ابو ضحكه جنان مع المخرج محمد عبد العزيز. وده طبعا حصل التشابه الكبير بين الفنان عبد العزيز مخيون والموسيقار عبد الوهاب، بالاضافه انه كان بيجيد اداء نبره صوته في الكلام وتجسيد اسلوبه وحركته بشكل مبهر. بس الغريب والملفت للنظر انك لو سألت حد عن الفنان عبد العزيز مخيون هيفتكر لك اعمال كتير جدا، زي مثلا طه السماحي في ليالي الحلمية، او وحيد رضوان في الشهد والدموع، او دوره مع احمد زكي في حسن اللول، او مع يسرى في امرأة قايلة للسقوط، وغيرها كتير. ومش هيتكلم خالص انه جسد شخصية عبد الوهاب 4 مرات، وده عدد كبير كفيل انه يحصر فنان في شخصية معينة. وده اكبر دليل على ان الفنان عبد العزيز مخيون كان ممثل بارع وبيسيب بصمة في اي دور بيقدمه، هتخليك طبعا ما تقدرش تحصره في اي دور او شخصية معينة. عموما مش هنتكلم كتير النهاردة عن ادوار واعمال العملاق عبد العزيز مخيون، لان ده موضوع محتاج سلسلة حلقات، لكن هنتكلم عن احداث صعبة مر بيها الفنان عبد العزيز مخيون، الفنان السائر المثقف الحالم. لو انت لسه مكمل لغايه دلوقتي وما عملتش متابعه اعمل متابعه، ويلا بينا. الحادثه الاقوى والاغرب في حياته هي محاوله قتله في بيته في المعادي سنه 2005. في شخص طعنه 22 طعنه في اماكن متفرقه في جسمه. والله العظيم زي ما بقول لك كده، 22 طعنه. لكن اراده ربنا طبعا اقوى من كل شيء، ونجا من الموضوع ده بعقوبه. وكانت قضيه كبيره في وقتها، كان المتهم فيها زوجته التانية وشخص تاني. ممكن نبقى نحكي تفاصيل القضية دي في وقت تاني. لكن بعدها بكام سنة وتحديدا في 2015 طلعت إشاعة وانتشرت إن الفنان عبد العزيز مخيون متشيع وبيتبع المذهب الشيعي. الكلام ده طبعا اتردد كتير جدا لحد ما خرج الفنان عبد العزيز مخيون بنفسه ونفى الكلام، وكان غضبان ومتضايق جدا ومش عارف ليه اتقال الكلام ده. أما بقى من فترة قريبة اتعرض ابن الفنان عبد العزيز مخيون لمشكلة كبيرة، لأنه كان سايق عربيته وصدم حد بالعربية، وده طبعا أدى لوفاته وإصابة ناس تانيين. والكلام ده كان في مسقط رأسه في مركز أبو حمص. طبعا الفنان مخيون اتواصل سريعا مع أهل المتوفي وتم عقد مجالس عرفية لدفع الدية وإنهاء الموضوع. مش قلت لك في أول كلامي حياته مليانة أكشن، مع إنه ملوش في تمثيل الأكشن. أما بقى آخر صراع للفنان عبد العزيز مخيون كان مع مرض في الرئة، فصعدت روحه لبريئها يوم الأربع 10 يونيو 2026. عبد العزيز مخيون فنان كبير ما يختلفش عليه اتنين، أجاد الأدوار اللي قدمها ببراعة. الله يرحمك يا عم مخيون ويلهم أهلك ومحبيك الصبر والسلوان. ما تنساش الفولو. سلام.